السلام عليكم الخوت. في هاد الحصة هادي طلعت واحد البومب ناضي كيف ما كتشوفوا دابا. غنبارطاجي معكم programme كامل، وما تنساوش الخوت بارطاجيو الفيديو، ويلا let's go. اول حاجة كيف ما كتعرفوا، من بعد ما سخنت مزيان انا الخوت بديت كنسخن muscle up باش كنطلق مزيان، واليوم ان شاء الله غنضرب شي programme اللي ناضي. بسم الله الخوت، نبدا programme. هنا الخوت درت 3 muscle up ب20 كيلو، وعاودت في 3 السيريات. هنا الخوت دابا صورت لكم 3 السيريات. هذا الخوت ال série الاول، الفيديو الجاي ال série الثاني، الفيديو اللي موراه ال série الثالث. من بعد ما ساليت داك ال série ديال 3 muscle up ب20 كيلو في 3 السيريات، هنايا درت 20 pull-up و3 muscle up و10 bar dips و2 muscle up. هنايا درت 18 pull-up زائد 2 muscle up. ومن بعد درت 15 pull-up و3 muscle up. هنايا درت 3 pull-up زائد 2 muscle up ب15 كيلو، وعاودتها في 3 السيريات. من بعد هنايا درت chrono ديال 6 دقائق، كل دقيقة كندير فيها pull-up وحدة و muscle up وحدة و bar dips وحدة ب15 كيلو. من بعد هنايا درت 12 pull-up زائد muscle up وحدة زائد 12 bar dips زائد muscle up وحدة ب5 كيلو. هنايا درت 10 pull-up زائد muscle up وحدة زائد 10 bar dips زائد muscle up وحدة حتى هي ب5 كيلو. هنايا درت 8 pull-up زائد muscle up وحدة زائد 8 bar dips زائد muscle up وحدة حتى هي ب5 كيلو. هنايا درت 6 pull-up زائد جوج muscle up زائد 6 bar dips زائد muscle up وحدة ب5 كيلو. وهنايا درت 4 pull-up زائد 4 muscle up زائد 4 bar dips ب5 كيلو. هادي كانت هي اخر série في هاد الحصة هادي. وهنايا الخوت تكون سالات الحصة ودازت الخوت واحد الحصة زوينة في واحد الجو اللي ناضي. كنتمنى الخوت يكون عجبكم الفيديو، وما تنساوش تخليو واحد like، واحد subscribe، واحد commentaire زوين بحالك، ويلا peace.